النهارده هنعمل فخدة ضاني مدخنة، هنتبلها تتبيلة شرقي ونسويها لغاية ما تبقى مهرية خالص واللحمة بتقع من العظم. لو السموكر مش متاحة اتفرج على الفيديو وهقول لك على طريقة تعملها في الفرن تديك نفس النتيجة. اول حاجه هنبتدي بيها ان احنا نحط خلطه البهارات بتاعتنا. المقادير بالظبط هتبقى مكتوبه في الديسكريبشن: ملح، فلفل، كمون، جوز الطيب، بهارات، كركم، وبابريكا مدخنه. هنخلطه كويس مع بعض. اول حاجه هنعملها هنحط بايندر. انا هحط زيت، نقطتين زيت. البايندر كل وظيفته ان هو يخلي التتبيله تلزق على اللحمه وما تقعش من عليها. نحط عليها من كل حته، بهارها كويس من كل حته. كده الفخدة جاهزة. أنا حضرت السموكر والحرارة وصلت جوه 225 فهرنهايت. هنحط الفخدة تتدخن لمدة ساعتين بس عشان طعم التدخين ما يغطيش على طعم اللحم. وزي ما قلت لكم في أول الفيديو هقول لكم على طريقة في الفرن تديك نفس النتيجة. تابع لغاية الآخر. كده الفخدة بقالها ساعتين واخدت لون. هنطلعها نلفها بفويل كويس قوي ونرجعها لسموكر على حرارة 225 لمدة 4 ساعات. انا هلفها باربع طبقات عكس بعض من الفويل عشان اتاكد انها متقفله كويس قوي وان سوائل اللحمه مش هتخرج بره. كده نكون وصلنا لاخر جزء في الفيديو، وزي ما وعدتكم بطريقه نعملها في الفرن تدينا نفس النتيجه. بعد ما هنتبل الفخده هنحطها في الفرن من ساعه ونص لساعتين على درجه حراره 180 لغايه ما الفخده تاخد لون. وبعد كده هنلفها كويس قوي ونحطها في الفرن على درجه حراره 140 لمده 4 ساعات. وبألف هنا وشفا. جربوها وقولوا لي رايكم. سلام.